बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल मुअज़्ज़िज़ सामिईन नाज़रीन किराम। आज हम इंशाअल्लाह आयतुल कुर्सी को सीखेंगे। इसको गौर से सुनें और इसको अच्छी तरह से याद कीजिए। तो इंशाअल्लाह पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अल्लाहु ला इलाहा لا إله الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو الحي القيوم الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة لا تأخذه سنة ولا نوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء من علمه إلا بما شاء ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض
والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو وهو العلي وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.